السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذه الوصفه اللي كتشوفوا البسطيله. بسم الله، الصلاه والسلام على رسول الله. هنا كنحتاجوا صدر دجاجه درناها في الماء مع ملعقتين من الزبده، لان الدجاج ما عندناش فيه ديك الجلده اللي غادي تجيب لينا المرق خاطر. داكشي باش درت الزبده. هنا كنخليو كتشحر، كنزيدو الابزار الاسود او الفلفل الاسود، تقدروا ديروه بفخاد ديال الدجاج. كنزيدو شويه ديال الملحه. ملي كيكونوا الفخاد ديال الدجاج فيهم دوك الجلود، ديك الساعه كنديروا الزيت. انا درت الزبده لان ما عنديش الجلود ديال الدجاج عفوا. كنزيدو الكركم، الزنجبيل الطري، زعفران شعره، عندنا 5 ديال البصلات هما هادو مخلطه البصله الحمراء مع البصله البيضاء. عود ديال القرفه، فلفل احمر او البابريكا، غادي نغطيو على المرق ديالنا الدجاج ديالنا حتى غادي نضيفو شويه د الماء، غير شويه، لان الصدر ديال الدجاج دغيا كيطيب وحتى ديك البصله كتطلق الماء. نزيدو واحد شويه وكنغطيو عليها ونخليوها كطيب. ملي طابت كنت درت باقه ديال المعدنوس ما قلتهاش، كنحيدو الدجاج وكنحيدو هذاك المعدنوس حتى هو غادي نحيدوه. كنت درتو في الاول مربوط، كنخلي المريقه ديالي حتى كتشد راسها. هنا عندي 5 ديال البيضات ضربتهم مزيان، كنضيفهم على داك الخليط اللي شرب لينا. كنبقى نضيف وفي نفس الوقت كنحرك باش ما يجيش البيض باين. هنا كنصفي، كناخذ واحد المصفات كنخلي داك كلشي كيستقطر باش ما تقطعش لينا الورقه. هنا في هذا الرواق كيزيد القرفه بودره هبره، كيزيد المسكه الحاره وكيزيد السكر. انا خليت حتى صفا وداك الرواق هو اللي درت فيه القرفه وشويه السكر شويه المسكه الحاره. هنا هذا اللوز بعد ما خليته ليله كامل نشف، اللي حيدت له ديك الجلده ديالو، كنديرو فواحد الورق مطبخ ينشف من الزيت. كنطحنو الطحنه الاولى طحنتها لينه وهذا لينه، وباش ندير بها البريوات اللي غادي نديرو بهم نزوقو بهم نزينو بهم البسطيله. وهذا غادي نطحنو بحال هذا الشكل باش يبقى مهرمش.
عندنا هاد الورقه ديال الفيلو، هي هادي اللي عند هادي حنا كتواجد عندنا. اللي عنده ورقه ديال البسطيله يدير عادي. هنا كنقطع الورقه. اول حاجه كنوجد البريوات ديالي. دابا خليت وهذا نديرو وحده معاكم. كلشي كيعرف يدير البريوات، غادي نديرو غير وحيده. ندهنو بالزبده. بريوات درناهم صغار لان غادي يجيو غير ديكور. على هذا الشكل. ملي وجدت البريوات ديالي كنمشي نقليهم وكنخليهم على هذا اللون مذهب. من بعد كنطفيهم في العسل، نديرهم في واحد المصفات يستقطروا. نمشي نفتت الدجاج. وهذا اللوز عندي مهرمش. اللوز زدت عليه ديك ملي داك المرق تصفى درتو فواحد الكاسرونه، درت عليه المسكه الحره والسكر والقرفه وخلطت به هذا اللوز. مبغيتش نطول الفيديو داكشي علاش كيجي هذا اللوز بحال معسل وفيه البنه ديال داك الدجاج مع المسكه الحره مع القرفه مع السكر. هنا في الطاجين ملي غادي يدخل الفران كنفرش ورق البسطيله. كل ما نفرش ندهن بالزبده. الا اي مول عندكم تقدروا ديروا به. انا عندي هذا المول ديال المسمن. كنفرشوا ورق البسطيله من جميع النواحي. انا كثرت باش تجي مقرمشه وشاده راسها. كل مره نضيفوا الزبده. كل مره. الطبقه الاولى الدجاج، بعد نزيدو. شفتوا دابا منين جا ناشف خليتو يستقطر مزيان، عاد مشيت خدمت الحوايج اخرين بحال البريوات بحال هذا جا ناشف. غادي تجي البسطيله واقفه. وهذاك المرق اللي بقى ليا هو اللي درتو فواحد الكاسرونه، درت عليه المسكه الحره والقرفه والسكر وخليته حتى تعسل وخلطت به داك اللوز المهرمش باش حتى داك اللوز كيشرب البنه ديال الدجاج وديال كلشي. وكيجي بحال شكل معسل. هو هذا فيه القرفه المسكه الحره والسكر. حيت ملي شربت ديك المريقه جات بحال تعسلات. من بعد ضفتها على اللوز. مبغيتش نطول عليكم لا فيديو. انا شرحت لكم بالكلام كيفاش درت. هنا صافي كنلمطو البسطيله ديالنا عادي جدا كما معروف عند جميع المغاربه. الفران كان عندي ساخن على 200 درجه. المده ديال الطهي كنبقى نحضيها حتى كتعطيني داك اللون اللي بغيت. يعني كنخليها كتبقاي تدوريها من هنا ومن هنا باش تعطيك اللون اللي بغيتو تحمر من الجميع. هنا كنزيدو نلمطو. هاد الورقه كبيره يعني خدات الحجم ديال البسطيله كامله. واللي عنده الفران تاع الغاز راه كما كان نحميو باش غادي ديك الدرجه باش كنديروا الخبز
وشنو هي كنردو لها البال، ملي كنبقاو حاضين معاها كندوروها، نزيدو واحد التفريشه ندهنو بالزبده. انا عجبتني درتها في هذه المقله ديال الطاجين ديال المسمن، لان حمرها مزيان وما تحرقاتش حيت هو غليظ. دخلته الفران يعني كيشد الحراره، كيخليها تحمر وما كيحرقهاش، شي بحال هذاك المول اللي رقيق. هنا كنبداو ندهنو بالزبده وكنبقاو نقرصوها باش كتعطينا حجم واحد. كنبقاو نقرصوها بجوج يدين هكا باش كتواسى كتساوى مع الشكل ديال الطاجين. هنا كنبقى نطلع ليها كنشوف ان كنبقى ندورها ونشوف مازال ما عطاتنيش داك اللون اللي بغيت. هنا قلبتها، هذا الظهر ديالها صافي. هنا ملي قلبتها هذا الظهر ديالها ماشي الوجه ديالها باش كيجي كلشي باش من ديري الديكور. باش دابا غادي نجيو باش نزينو. هنا غادي نديرو العسل في الجوانب، كان عندنا اللوز مهرمش كنت حمرته شويه في الفران. لا ماشي اللوز مهرمش، عفوا اللوز فيلي، الفيلي ديال اللوز كنت سخنته شويه في الفران باش تورد له اللون ديالو، وكنديروه في الجوانب. هاد البريوات كنديروهم في الوسط. انا ما عنديش البيض ديال السمان، ولكن زينتها اللي عنده البيض ديال السمان يزيدها، يدير لها البيض في الجوانب بحال اللي دارت لها الاخت ناديه. هنا كنديروا واحد التبصير وكنديروا السكر كلاصي. والان غادي نزينوا الجوانب. اللي عنده البيض ديال السمان ما كانش متواجد عندي، فكرت نجيب داك العود ديال السنان وكان نحشي فيه ديك البريوه وكنغرسها في البسطيله. واللي عنده البيض ديال السمان يدير ديال البيض ديال السمان. هنا زينتها بالبيستاش. هنا كندوروها كامله بداك البريوات ملي كنحشيوهم في العود ديال السنان. صافي البسطيله ديالنا قدمناها في التبصيل ديال التقديم، جات زوينه. وكنشكر صاحبه القناه اللي دارت هذه البسطيله ودارت ضجه في اليوتيوب، وقلت لي مالا دارتها لينا الاخت باش نجربوها كاملين. نتمنى تكون عجباتكم. البسطيله ديالنا واجده هي هذه، جات فنه زوينه، عجبتني. يعني ماشي بحال البسطيله العاديه كنديروا القرفه وكنديروا القرفه درناها في الوسط. ودابا الداخل ديال البسطيله هو هذا المورسو. هذا اي واحد نعطيو له مورسو نعطيوه بريوه هكا. وشوفوا كي جات من الداخل، جات ناشفه وجات واقفه وجات بنينه. نتمنى حتى نتوما تجربوها كيفاش جربتها انا. هي عليها تحسينات ديال التزيين. وشكرا لكم على المتابعه، شكرا على التعاليق الطيبه. نتمنى تكون عجبتكم البسطيله ديال هذا النهار. نتمنىكم حتى نتوما تجربوها، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله بصحتكم وحتى الدجاج لذيذه وبصحه وراحه. الى اللقاء.